سلام. اليوم غادي نشارك معاك العجينة ديال البيتزا اللي غتولي معتمدة عندك. في واحد ال bol غادي ندير كاس ديال الزيت، معلقه كبيرة ديال الخميره، شوية ديال الملحة، الزعتر ومعلقة صغيرة ديال la moutarde، هذه اختيارية، وكنضيف 3 الكيسان ديال الماء دافي. وبالنسبة للدقيق كندير كاس ديال السميده والباقي كنديرو force. كنخلط المكونات غير بالمعلقه حتى كنحصل على عجينه مرخوفه، كنغطيها 10 دقائق وكنرجع ليها وكنطويها على 4. في المرة الاولى غتلاحظوا بانها كتقطع بسهولة، عاوتاني كنرجع ليها المرة الثانية كندير نفس العملية 3 د المرات ولا 4، وكنلاحظوا مرة على مرة كتولي تشد راسها بحال المدلوك. المرة الاخيرة كنخليها تخمر مزيان عاد كنخدم بها. غنوريكم وحده غادي نقرصها، ومن الاحسن نقرصوها بالسميده، كتجي بها العجينة مقرمشه. درت ليها la sauce، غادي ندير ليها البصله والفلفله والطون، كنديها نطيبها في المقله وكنغطيها، كتجي مجع.